أكو نظريتين علميتين يعتبران من أنجح النظريات الفيزيائية، واحدة تحكي على الأشياء الكبيرة وهي النسبية العامة لأينشتاين، والثانية تحكي على الأشياء متناهية الصغر بمستوى الإلكترون وهي ميكانيك الكم. اليوم راح أحكي على ميكانيك الكم. مرحبا بكم مجددا، أنا زينب الشمري، أتناول مواضيع علمية بهاي القناة وأبين وجهة نظرة الإلحاد والدين منها. إذا تحبون هاي المواضيع فاضغطوا على زر السبسكرايب الآن وسووا شير بين أصدقائكم. أيضا حخلكم المصادر اللي أعتمدها بهاي الفيديوهات في أسفل الفيديو فشوفوها. شنو هي ميكانيك الكم؟ ميكانيك الكم تفسر أصغر الأشياء الموجودة في كوننا، يعني الذرات أو الجسيمات دون الذرية مثل الإلكترونات. الأشياء بذاك الصغر تشتغل بطريقة تختلف عن الأشياء اللي نشوفها بحياتنا اليومية. هذا الشيء عجيب لأن أنت وكل شيء حولك بالكون متكون من كموم. الكون كله يشتغل وفق لميكانيك الكم. عادة نرسم الإلكترون هيج، المفروض هو يتصرف مثل هيج، وهذه الموجة هي مو موجة كالموجات اللي نشوفها بالصوت أو بالمي. هاي الموجة هي حساب رياضي، فمن أقول موجة فما أقصد أني موجة، أنا أقصد حسابات رياضية، يعني معادلات رياضية. إذا نريد نحسب موضع الإلكترون من خلال الموجة رياضيا فما راح تنطيني نتيجة محددة، لكن حتعطيني احتمالات عديدة. أعلى القمة في الموجة هي تمثل احتمال كبير بأنه يكون الإلكترون في هذا الموضع. أما إذا كانت الموجة معكوسة فمعناها أنه احتمال كلش ضئيل أنه تكون الإلكترون بهذا الموضع. إذا نريد نحسب موضع الإلكترون من خلال الموجة رياضيا فما راح تنطينا نتيجة محددة عن موضع الإلكترون، وإنما تنطينا احتمالات عديدة وتقول لنا هنا يعني أكثر احتمالية أنه يكون من ما يكون في أسفل الموجة. فمن فعلا نقيس موضع الإلكترون فحيتم تحديده من ضمن هاي الاحتمالات مو غيرها. إذا ميكانيك الكم ماكو فد شي حتمي وإنما فقط احتمالات. خليني أعطيكم مثال. الحالة تشبه عالمين، عالم شبحي الموجودة به الموجة، وعالمنا اللي احنا نستطيع مشاهدته بعيننا واللي هو الجسيم. الفاصل بيناتهم هو المشاهدة والقياس. فاللي يحصل بأنه كل شيء بكوننا هو كموم، والكموم هو مثل الموجة الرياضية. عندما نشاهد هذه الاحتمالات المتمثلة بالموجة فإننا نشخص واحد منها ويطلع لنا جسيم. الفاصل بين الموجة وبين الجسيم هو المشاهدة. هسه يجي سؤال، شنو السبب أنه تختفي كل الاحتمالات أو تنهار دالة الموجة وتتشخص كجسيم عند المشاهدة؟ شنو هذا السر بالمشاهدة؟ ليش وين تروح هذه الموجة أو هذه الاحتمالات، وين جاي تختفي؟ هنا أكو عدة أمور. البعض يلغي مبدأ السببية، يقول ماكو شيء، لا تسألوني على السبب والسلام، مثل ما جاب كتاب لندلي. قال بور إن ميكانيك الكم تطلب تخليا نهائيا عن فكرة السببية الكلاسيكية، ولكن إذا تم الاستغناء عن السببية والواقع فما الطريقة البديلة التي سوف يفكر بها علماء الفيزياء؟ عن هذا السؤال ليست لدى بور إجابة واضحة، باستثناء التوصية بمذهب التتام الذي يقول به والذي يعني علميا تبني تناقض بدلا عن محاولة حله. يعني هو ما عنده حل، لذلك قال ماكو سبب. إلغاء السببية هو هرب من الحل، مو حل، لأن قانون السببية يعني يكاد يكون بديهي، فعقلا ما تقدر تلغي العلية أو السبب لأن العدم غير منتج. ماكو شيئية أصلا بالعدم حتى ينتج، فاقد الشيء لا يعطيه. فإذا أكو عندنا شيء لازم ندور على سببه أو علته أو شيء سبقه حتى يظهر. يعني بدال ما نقول ماكو سبب خلينا نقول إنه السبب مجهول بحدود الكون اللي نعيش به، لأنه لا يمكن أن يحدث شيء بدون سبب. لأن هذا مو بس تناقض، هذا مو بس يناقض الدليل العقلي، بل يناقض كل الظواهر المرصودة والمشاهدات في هذا الكون، لأنه العلم
يعتمد على المشاهدات، وإلها أثر كبير بإثبات الكثير من النظريات العلمية، اللهم إلا إذا كانت يعني مسألة ما لها علاقة بالعلم عند بعضهم، وإنما هي فقط مسألة تسويق الإلحاد لا غير. شلون اتفق؟ يعني عنزة ولا طايت. سنرجع للسؤال، ليش كل الاحتمالات اختفت اللي تمثلها دالة الموجة ويتم تشخيص واحدة منها كجسيم عند المشاهدة؟ هواية من علماء الفيزياء اليوم يطرحون نظرية الأكوان المتعددة مع احتمالية تأثير وحدة بالثانية، من أمثال هيو إفرت. جاء بكتاب بحث عن قطة شرودنجر، وأفضل إجابة هي أن الواقعيات البديلة لا تختفي، وأن قطة شرودنجر في الواقع حية وميتة في الوقت نفسه، ولكن في عالمين أو أكثر مختلفين. إن تفسير كوبنهاجن وتضميناته العملية موجودة كلية في رؤية الواقعية الأكثر اكتمالاً، تفسير العوالم المتعددة. فبحسب تفسير كوبنهاجن تختفي بقية الاحتمالات وتغادر وتختفي وتتبخر بدون ما أنه أكو أي سبب يطرحوه. بينما بهاي النظرية، نظرية الأكوان المتعددة اللي وضعها هيو إفرت، فهي ما تختفي، بل هي كلها أحداث واقعية، وإنما كل حدث منها يخص كونا ما، وإحنا من نتوجه بالقياس والمشاهدة نشخص إحدى هذه الاحتمالات كواقع في كوننا. بالحقيقة هذا مو يعني فقط أكوان متعددة، لكن يعني بأنه الجسيم الواحد إلى أكثر من وجود، أي وجود واحد في كل كون على الأقل، وهذا يعني بأنه إحنا عندنا وجود بالأكوان الأخرى، لأن إحنا جسمنا مليان ومكون من هاي الكموم. أيضا من المهم أن السببية عادت إلى ميكانيك الكم، وأصبحت الأحداث الكمية معللة ومنطقية. خلي ألخص الحلقة اليوم بنقاط. اليوم تكلمت عن مبدأ التتام لميكانيك الكم، وهو أن الإلكترون يتصرف مرة كموجة، يعني احتمالات عديدة لموضعه مثلا، ومرة يتصرف كجسيم، وهو تحديد موضعه تماما من هذه الاحتمالات العديدة. عملية التحديد تتم بقياس الإنسان لها. إذن هذا يثبت أن الإنسان له دور كبير في كوننا، وهذا يعني أن الإنسان هو الهدف الكوني الأول، وطالما كان هناك هدف من وراءه أكو قوة عليا هادفة. ثالثاً، قلنا بأنه الاختفاء كل الاحتمالات وتشخيص واحد منها إلى علة وسبب، وأن إلغاء السببية ما يعد حلاً. وانطينا أحد الأدلة العلمية اللي تعود بالسببية، مثل ما طرح هيو إفرت نظرية الأكوان المتعددة اللي تكون بها هاي الاحتمالات، وبالتالي احنا نشخص واحدة من هذه الاحتمالات لتكون واقعاً في كوننا. رابعاً، كون الإلكترون الواحد له أكثر من وجود، أي وجود واحد في كل كون على الأقل، هذا يعني أن لنا وجود في الأكوان الأخرى. أتمنى أن تكونوا استفادتوا من الحلقة، وإلى اللقاء إلى الحلقة الجاية، واللي حاحكي بيها على مبدأ اللا يقين لهايزنبرغ، وهل هي فعلا تثبت كون من لا شيء وعدم الحاجة لوجود إله كما يروج لها بعض العلماء. أشوفكم بالحلقة الجاية، مع السلامة.